اسمع أيها الأخ الكريم والأخت الكريمة ماذا يقول الحبيب رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن العبد المؤمن إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال من الآخرة ماذا يحصل معه؟ فيكمل النبي صلى الله عليه وسلم فيقول: نزل إليه من السماء ملائكة بيض الوجوه كأن وجوههم الشمس. هذا يحصل مع المؤمنين حين يكونون في اللحظات الأخيرة من احتضارهم، حين يعاينون الآخرة، والتفت الساق بالساق، رجل مثل ما بيقولوا في الدنيا ورجل في الآخرة، وجوههم الشمس. قال صلى الله عليه وسلم: معهم كفن من أكفان الجنة لهم الملائكة، وحنوط من حنوط الجنة حتى يجلسوا منه مد البصر. أمور تحصل، نكون من حول الميت ولكن لا نعلم، الله يعلم، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم حدثنا وأخبرنا بما أعلمه به الله عز وجل. قال صلى الله عليه وسلم: ثم يجيء ملك الموت حتى يجلس عند رأس الميت المؤمن فيقول: أيتها النفس الطيبة اخرجي إلى مغفرة من الله ورضوان. فحدث المختار المصطفى صلى الله عليه وسلم كيف تخرج هذه الروح وكيف يكون حالها في السهولة. قال: فتخرج تسيل كما تسيل القطرة من في السقاء. الله أكبر، ما أجملها من ميتة وما أحلاها من لحظات. هؤلاء الذين رضي الله سبحانه وتعالى عنهم، وأسأل الله أن نكون منهم. كثير من الناس